سعد بوعقبه قال واش سمع واش قال. اي بصح دوكا بيناتنا، وانا وكان نسمع حوايج على دوكا انا مثلا قالوا لي سعد بوعقبه كان يبتز الناس، هم لحقوني رسائل قال لك سعد بوعقبه كان يبتز المسؤولين وكان يستفاد منهم ودا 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 ودا. انا نروح ننشر هذا الخبر؟ ما ننشروش، ما كاش منها، اشاعة كاذبة. وعلاش انا نروح نسيء لسعد بوعقبه؟ واش غنستفاد انا؟ السيد راهو في محنة. هاو نفرضوا بلي تبون فشل في مهمته، انت واش راح تربح؟ ماذا تستفيد لما تبون يفشل؟ وريني شو انت واش راح تستفاد. راك ضامن شكون اللي حيجي مور تبون؟ إيه، تولي تبكي على تبون، على بالي بلي تولي تبكي، فهمت؟ حنا ماذا بينا الانسان كي نشوفوا فيه بذرة خير و حاب يخدم البلاد ولا نوقفوا معاه بالنصيحة، نوقفوا معاه بالكلمة، نوقفوا معاه بالصبر، نوقفوا معاه بالصمت إذا كان الصمت تاعنا يفيدو في العمل تاعو، نسكتو نخلوه يخدم في صمت. ما كان شي حاجة صعيبة ولا بصح أنا باش نخلق ألغام جديدة أنا ما فهمت.